One. كاين تعليمات قال لك اسيدي هذا الناس اللي كيذاكروا المجلس باش التعليمات ديال الرئيس ديالهم السي عزيز اخنوش اللي هو رئيس الحكومة، اغنى رجل في المغرب، اللي كيسير المجلس الجماعي بال télécommande. وكتعرفوا واحد القضية بان اعضاء المجلس راه حتى واحد ما عنده الحق ولا يقدر ولا يزعم يهز التليفون ويعيط لعزيز اخنوش. كلهم كيعيطوا لواحد السيد هنا، هذاك السيد هنا كيعاود يعيط لواحد اخر، وهذاك الاخر هو اللي كيعيط لعزيز اخنوش كيقول ليه وشي كيقول شي، عاد كيجيو لهاد الناس غير التعليمات. كتشوفوا غير ملي كيكون عزيز اخنوش معاهم كلهم تقريبا منبطحين مساكن. هذا السي عزيز، السي عزيز يا ودي يا ودي الهبة ديال المنتخبون، اش وقع لينا في هذه المدينة هذه؟ المهم كتعرفوا بان هاد الاعضاء ديال هاد المجلس ما في يدهم حتى حاجة وما عندهم ما يديروا. بعدا علاش مجموعين؟ مجموعين باش يدوزوا بحال شي برا في البوسطه واحد الميزانية ديال بناء ملجأ للكلاب الضالة، كان بمليار ولا بجوج د المليار و600 مليون. دابا هاد الناس واش عندهم شي عقل ولا لا؟ ملجأ للكلاب بجوج د المليار و600 مليون. اشنو بان لكم؟ واش هاد الناس مشاو لدار العجزة وشافوا حالتها كي دايرة؟ واش هاد الناس مشاو لدار ديال رعاية الطفولة؟ واش مشاو لمختلف الجمعيات عندنا المنشآت الاجتماعية شافوها كي دايرة؟ واش هاد الناس اللي كيتكلموا على جوج المليار و600 ملجأ للكلاب واش شافوا سبيطار حسن الثاني؟ واش شافوا المستوصفات في مدينة اكادير؟ واش دابا حنا خصنا نكونوا كلاب باش ناخذوا رعاية احسن من ديال بنادم؟ راه هاد الناس راه هبلوا واقيلا شي شوية. جوج المليار و600 بناء، ما كندويش على بشحال غاد التكلفة ديال الرعاية ديال هاد الكلاب الشهرية من اطباء، les croquettes، العساسه، حيت قلتو غتجيبوا جا واحد الخبير الماني باش يوريكم كيفاش غتشدوا الكلاب. هادي One.